بسم الله الرحمن الرحيم. أ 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 أب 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 أت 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 أث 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 أج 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 أح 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 أح
أخ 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 أد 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 أذ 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 إو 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 أو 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 أز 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 أز
أز أز أز أز أز أز أز أز أز أز أس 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 أش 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 أص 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 L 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 أط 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 أو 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 إع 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 أغ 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 أف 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 أف
أق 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 أك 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 ال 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 أم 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 أن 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 أن
أن أن أن أن أن أن أن أو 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 أه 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 أي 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 أي